عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا فيكم فيديو إضافي جديد. فالفيديو إن شاء الله راح نسوي لقاء مع الكولكترية هنا عندنا في الإمارات، وراح نبدأ مع الأخ حسن مرزوقي. عرفه بنفسك حسن. وياكم حسن صالح المرزوقي. طبعا هوايتي يجمع الأشياء القديمة والألعاب الكلاسيك وألعاب الطيبين يعني بشكل عام، ومثل يعني النينتندو والفاميلي والسيجا والأتاري، الأشياء اللي أنا مثلا كنت أحبه وكنت أمتلكها قبل، فحبيت إني مرة ثانية أرجعها. طبعا اللي كان عندي اللي عقوه في الزبالة واللي تكسر واللي هذا شيء طبيعي. فطبعا الواحد بعد يندم الصراحة. صح. أقول لو نفس الوقت كنت مخللهم. للعلم حسن هو المخرج الحلقة 36 اللي هو دكتور جيكل مستر هايد. هو كان صاحب الفكرة وهو كان مخرج. وفي نفس الوقت هو كان الضحية اللي في آخر الحلقة اللي ما تدري الضحية. طبعا في الفيديو إن شاء الله راح نستعرض لكم بوردات الأركيد. أنا طبعا ما عندي خلفية عن بوردات الأركيد، بس عندي معلومات بسيطة أنا عرفتها من عند الأخ مبارك صباح ومن عندك أنت بعد. فإن شاء الله راح نبدأ بوردات الأركيد. خبرنا. خلينا نبدأ بأول بورد، خبرنا هذا شو؟ زين، هذا الله يسلمكم بورد ستريت فايتر اي اكس بلس. اي اكس بلس. زين. طبعا هم نسختين، في اي اكس العادي وفي الاي اكس بلس. البلس الفا اللي نزع على بلاي ستيشن 1. اللي نزع على بلاي ستيشن 1. اوكي، شو الفرق بين هالنسختين؟ الفرق بينهم يمكن تنصدم. شو؟ نسخة الاي اكس العادية ناقصنها تقريبا 13 شخصية. اوف. اوف. هذه الاي اكس العادية. والنسخة الأصلية كم شخصية فيها؟ اما النسخة اللي بعدين سووها البلس اللي حتى موجودة على بلاي ستيشن 1، هاي ضافوا 10 شخصيات زيادة فيها، يعني توتال 23 شخصية تقريبا. 23 شخصية. هذا نسخة البلاي ستيشن 1. بلاي ستيشن 23 شخصية والأركيد 10. ايوه هذه. طبعا اطري الاي اكس العادية مش البلس. البلس اللي ضافوها. ممتاز. يعني اغسل يدك من نسخة الأركيد. يعني نسخة الأركيد اغسل يدك، اوريدي هم أصلا ما منزلينها على الأجهزة المنزلية يعني. طبعا سلسلة ستريت فايتر اي اكس انا عن نفسي احب سلسلة ستريت فايتر اي اكس يعني بشكل مش طبيعي وما شفتها سيء باي شكل. فمستغرب ان في وايد ناس يكرهونها ويشبهونها بستريت فايتر ذا موفي اللعبة. لا بالعكس، مش لهالدرجة والله يعني. انا اشوفها حلوة. وغير هذا يعني في شخصيات من اركا يعني حبيتها، نفس جارودا وكايري وغيرهم من شخصيات اركا المعروفة. يعني صراحة انا ستريت فايتر اي اكس احبها. يعني على وقتها كانت اول ستريت فايتر 3 دي. صحيح. وكانت مميزة يعني لها ستايلها الخاص صراحة. صحيح. زين، الحين ننتقل للبورد الثاني. خبرنا عن البورد هذا شو؟ هذا البورد الثاني الله يسلمك ستريت فايتر 2. اول ستريت فايتر 2. اول ستريت فايتر 2 اللي فيها 8 شخصيات. ايوه فيها 8 شخصيات، لكن ستريت فايتر 2 تشامبيون اللي بعده هاي خلاص ضافوا فيها 4 شخصيات زيادة، مثل بايسون، بارلوك، وفيجا، وساجات. هذا طبعا هالنسخة هذه نزلت اللي عقب النسخة هذه اللي عقبها. اللي عقبها الشامبيون. اوكي، تشامبيون. تشامبيون اديشن. سؤال، شو اول نسخة انت لعبتها؟ ستريت فايتر؟ 2. اول نسخة لعبتها. على اي جهاز؟ لعبتها على الاركيد. نفسه. عرفت ستريت فايتر من الاركيد. طبعا المكان اللي كنت ساير له اللي اذكر كان في حديقة مشرف في دبي. كانوا مسوين مكان كذي صغير وفيها اركيدات. هني اول مرة شفت شيء اسمه ستريت فايتر. ممتاز. انا عن نفسي اول شو اول نسخة منزلي انا عن نفسي انا نفس الشيء شفته في الاركيد. لاني ما كنت اعرفها قبل، بس بعدين سمعت ناس يتكلمون عن اللعبة. بس لو تسألني شو أول نسخة منزلية لعبتها مش السوبر نتندو، النسخة الفاميلي غير رسمية. نسخة الفاميلي. نسخة الفاميلي غير رسمية. أذكر أنت تكلمت فيها في حلقات، في منها مثلا اللعب وفي منها مو مالت اللعب. كذي. هم أغلبهم ما يلعبون باستثناء نسخة واحدة بس. مع الأسف يعني. بس يلا شو تسوي، بس على وقته كان شيء حلو يعني. أول نسخة منزلية لعبناها كانت السوبر نتندو، كانت 8 شخصيات. بعدين السيجا جينيسيس لعبنا الشامبيون اديشن. كانت ذكريات جبارة. صحيح. زين،
والحين كلمنا عن البورد هذا. هذا بورد سوبر ستريت فايتر 2. هذا السيكول بعد. هذا السيكول بعد ال 12 شخصيه وبعد. ايوه عرفته سوبر. بعد ضافوهم 4 شخصيات موجوده جديده فيها في ذاك الوقت يعني. اللي هم فيلونج وتي هوك كامي ودي جي. هالشخصيات اللي ضافوها طبعا بعد الشامبيون اديشن. بس انت يعني هل البورد الوحيد اللي عندك من السوبر؟ ما عندك مثلا التربو؟ والله التربو ان شاء الله ناوي اجيبه ان شاء الله. ما شاء الله قريب، وان شاء الله بيكون من ضمن. طبعا للعلم نسخه التربو كان فيها اضافات بسيطه، مثلا عندنا بعض حركات الشخصيات. واكوما موجود فيه. بدايه اكوما من سوبر ستريت فايتر توربو. وانت معروف عنك حسن اكوما. وانا انسان احب شخصيته. يعني حتى يلقبونه حسن اكوما. يعني صراحه نسخه جباره، لكن انا عندي عتب على هالنسخه. اصوات الشخصيات تحسها داون جريد مقارنه ب2. بالنسبه للاصوات انا وياك صراحه. في شخصيات تحسها تعبانه يعني مقارنه بالهذا. يعني تحس اصواتها قويه في هذا، خصوصا صوت الناريتر في ال2 العادي كان افضل من الناريتر في السوبر. صحيح. بس كمحتوى الناس بتفضل السوبر طبعا. كمحتوى الناس بتفضل السوبر. زين الحين ننتقل حق البورد التالي اللي هو شو اسمه على ما يبدو انه مايكل جاكسون حسب المجسم. سؤال، هل المجسم موجود يعني في البورد؟ لا هذا بروحه شارب. مبيك ويا البورد. محطينه فوقه. زين هذا الصراحه يعني البورد الوحيد اللي حصلته واستانست عليه وايد يعني. فقلت الحمد لله اني حصلته. بس شو اللعبه هذه؟ هذه مايكل جاكسون نسخة الاركيد. نسخة الاركيد. مثلا عندك نسخة السيجا معروفة عند الكل ان نسخة وايد حلوة يعني. وايد نسخة ومن افضل الالعاب على الجينيسيس. من افضل الالعاب اللي على الجينيسيس. هذه ذكرتها في حلقة الالعاب الاركيد وزعلان انها ما نزلوها على الجزء النزولية. نعم صحيح. انا اول مرة لعبتها عند الاخ مبارك الصباح، تحية خاصة للاخ مبارك الصباح. لعبتها اول مرة هناك، كنت دائما اشوفها على الاركيد بس اول مرة لعبتها عند اخ مبارك. والحلو انها كانت مسليه، كانت جدا مسليه والصعبه يعني فيها تحدي وتدعم 3 لاعبين. تدعم 3 لاعبين. هاي كيف اول مره شفتها بعد؟ هاي شفتها في حديقه الصفا. من حديقه لحديقه. حديقه الصفا نفس الشيء، كانوا مسوين مكان كذي على شكل دائري. معظم الشباب طبعا يعرفون الاكثريه. وشفت لعبه مايكل جاكسون اول مره هناك. طبعا وانا صغير وكذي وكنت العبها، لكن ما توقعت اني يوم من الايام بمتلك هالشيء. ما شاء الله. والحمد لله اني امتلكت هالشيء يعني. ممتاز. وطبعا هاي من اغلى البوردات اللي حاليا موجوده يعني. كم سعرها تقريبا اذا تعرف؟ تقريبا اللي اذكر على حسب في اسعار متفاوته. في اللي عارضنا ب $2000. في اللي عارضنا في اللي عارضنا تقريبا مال $1700-800. غالي يا ريال، شيلتني وجوه. طبعا اذا كان كومبليت ويا الستيكر ويا هذا فانسى بعد، سعر خرافي يعني. زين خبرنا على هالكارتجين هذا شو؟ ايوه هالكارترجين طبعا من شركه سيجا. شكله تقول كارتر سوبر نينتندو، لكن اي والله يشبه بشكل كبير بس اللهم انه اكبر. انه اكبر يعني. وهاي لعبه جولدن اكس ذا دول. طبعا هاي لعبه فايتنج القتاليه. صح القتاليه. فايتنج وموجوده على نسخه السيجا ساترن فقط. كيف مستواها؟ مستواها يعني تلعب حلوه. بالنسبه لي الصراحه شفت اللعبه حلوه. وطبعا لها هذا نفس الشيء بعد له بورد خاص للاركيد، مجرد انك انت تحطه وتشغل بس. لعبه قتال اسلحه طبعا صح؟ كيف مستوى مقارنه مع ساموراي شودون وذا لاست بليد؟ لا ما يوصلون ساموراي شودون، لا مستحيل. اوف. زين والكارتج الثاني؟ الكارتج الثاني اللي هو برو رسلينج فيوتشر اللي نازله على السيجا بعد نفس الشيء. وطبعا اتوقع انك انت تكلمت فيها في حلقه في فاي برو رسلينج نسخه الدريم كاست. هاي طبعا مشابهه لها، طبعا يمكن في اضافات ثانيه في نسخه الدريم كاست وهني مش موجوده اتوقع يعني. فدائما ما ادري ليش نسخه الاركيد مرات
تكون فيها اشياء انقص. ايه كذي يعني. يعني غريبه، مع ان بالعاده نسخ الاركيد ايه يعني دائما تكون افضل عن النسخ المنزليه. ايه دائما تكون افضل، بس في معظم الالعاب تكون النسخ اللي على الكونسل افضل من ناحيه الاضافات يعني. بالذات هذه الاجهزه اللي نزلت بعد الاجهزه 16 بت. ايه هذه. ايه لان ترى طبعا المساحه ذاك الوقت اجهزه البلاي ستيشن 1 وال 64 كانوا اكبر من الاركيد. ايه فبديهيا صح. نعم. لكن في عصر 16 بت كان الاركيد هو المسيطر. اكيد شيء اكيد يعني. زين، وهالبورد الاحمر؟ هذا البورد الاحمر هذا شركه سيجا وشركه السنكي تعاونوا وسووا هذا البورد اللي قدامكم. شو اللعبه هذه؟ اللعبه هاي اللي عليها ميتل سلوج 6. طبعا الجزء الاول لين الجزء الخامس، واكس نزل على النيوجو ام في اس، والاي اس نفس الشيء. لكن ميتل سلوج 6 سووها على هذا البورد فقط على هذا البورد. لكن كأجهزة منزلية موجودة على بلاي ستيشن 2 الكولكشن. ايوه الكولكشن وش اسمه؟ واتوقع الفيزيكال مثلا بروحه ياباني، بس بلاي ستيشن 2 ياباني موجود عليها ال6. اظني موجود بعد على الجزء الوي. السادس موجود ككولكشن. ايوه موجود كنسخه غربيه. ايوه اعتقد موجود نسخه غربيه حتى على بلاي ستيشن 2، مش متاكد. هو بس الزبده انه موجود. يعني في النهايه هاللعبه مش محتاج لغه عشان تلعبها. يعني ما تفرق اذا اخذتها يابانيه ولا امريكيه، تفضل في كل الاحوال. صحيح. هذه زين، نكلمنا عن الكارتج هذا. الكارتج هذا ام في اس. ايوه نيوجو ام في اس من شركه السنكي. طبعا هذا هو مال نسخه الاركيد. الام في اس يكون يعني كارتج خاص تحطه ببورد الاركيد. ايوه هذا هو بورد الاركيد. طبعا في كذا نوع، وهذا اصغر نوع عندي يعني في الشكل. وتحط فيه الكارتج الام في اس، وتقدر تلعب عليه العاب الام في اس. العاب الام في اس مثلا. زين سؤال. هالكارتج اقدر استخدمه على جهاز نيجو اللي هي اس الاصلي؟ تقدر تستخدمه بشرط انه يكون عندك الكونفرتر اللي يحول لك من ام في اس تو اي اس. والسعر كيف؟ هل هو غالي نفس الجهاز اللي يس؟ طبعا غالي. انا تقريبا اللي حصلته اشتريته على اول ايامه، لكن حصلته لايك نيو مستعمل، لكن لايك نيو تقريبا وصل هني عندي ويا الشحن مال 800 درهم تقريبا. لكن حاليا الشباب يقولوا لي ان 1000 وشيء جيبته 1500. ما ادري يعني بالضبط. ممتاز. هو طبعا الجهاز النيجو من افضل الاجهزه اللي لعبناها. اكيد شيء اكيد. لكن مثل ما تقول الجهاز يعني موجه حق المخضرمين فقط. اكيد طبعا. او جهاز الاغنياء حسب ما يسمون. نيوجو حق اصحاب الطيبين فقط. هذه. زين، الحين باقي لنا البورد الاخير اللي هو احسه كنا بي سي كمبيوتر. شو البورد هذا؟ هذا اللي شي كبره تقول كيك. هذا كيك. هذا الله يسلمك ذا كينج اوف فايترز 98 التيمت ماتش. ايوه طبعا يفرق هالجزء بين 98 العاديه. ان هاي فيها شويه اضافات اكثر. ممتاز. ونازله بس فيزيكال على بلاي ستيشن 2، وتحصله في ستور الاكس بوكس 360. يعني ما تقدر تحصل هالشخصيات حتى بكود على الأجهزة القديمة؟ بكود في كذا شخصية طبعا بتطلع بكود، لكن في شخصيات ثانية ما تقدر تطلعها لأن أصلا بس موجودة في نسخة الالتيمت ماتش. مثلا عندك روجال، شخصية روجال موجود العادي وموجود اللي يسمونه جاد المتوحش يعني. بس شوف في شيء غير انا لاحظته في البورد هذا. في نفس العده اللي تحطها على البي سي، نفس النتورك كارد والبي جي اي والاشياء. مسواي هو كذي. مسواي. عندك خلفيه للبورد النتورك؟ شو يفيدك فيه؟ بورد النتورك تقريبا ما قريت عنه، بس ما ادري هل انه
يقدرون يضيفون العاب ثانيه على نفس البورد. ما ادري يعني، اقول يمكن لان بعد اللي مسوينه هاي شركه تايتو. تايتو يسوي لعبه دون دك دون 2 اللي انا راجعتها. انا اللي شفته مره في هارد ديسك يونيفورم. مثلا لو شليت الهارد ديسك ويا اليو اس بي هذا وفي العاب ثانيه تقدر تحطه. اتوقع يشتغل. اتوقع. ممتاز. في عندك نصائح ممكن تقدمها حق الجماعه اللي يحبون يجمعون هالسوالف؟ بشو يبدون؟ والله اذا بيجمعون الصراحه يشوفون اسعار مناسبه. مثلا اول شيء يعني ما اقول مثلا ادخلوا الموقع واطلبوا من هالكلام. يعني انا هذيلا كيف جبتم؟ معظمهم جبتم عندنا في البلاد، بس كنت ابحث عن هالشيء. اوكي قدرت احصل فيه يعني منهم من محلات قديمه مسكره. يعني ما تقدر تعتمد على مواقع الشراء بشكل رئيسي. ما تقدر، لأن لازم تدور داخليا يعني في الدوله. داخليا، لكن اعتمادك بيكون على موقع الشراء. اغلبيتهم اسعارهم نار، بالذات الالعاب القويه. هذا غير ان تكلفه الشحن والوزن وهذا، ويمكن يوصل لك يمكن ما يوصل لك، يعني بتحات يمور. ما مشكله. اظن وصلنا لختام الحلقه. طبعا انا بحط لكم رابط حساب حسن مرزوقي، وعنده ما شاء الله اشياء حلوه، وعنده في نفس الوقت حساب خاص للبيع بحط بعد الاكونت ماله، وعنده ما شاء الله اشياء حلوه بعد وباسعار جدا ممتازه. عموما نكتفي بهذا القدر، ويعطيكم الف عافيه متابعه، نشوفكم ان شاء الله على خير.